شباب، اليوم بدنا نحكي عن آخر موضوع بالأوب أمبس اللي هو الأوب أمبس frequency parameters. بعد هيك بدنا نحكي شوي عن ال LT Spice، لأنه بدي أعطيكم project حلو بال LT Spice. فأتصور الكل استخدم LT Spice بال Electronics 1. حتى إذا ما استخدمته ب Electronics 1 راح نراجع أو ناخذ introduction عن ال LT Spice، وبعدين محاضرة راح ناخذ كيف نسوي project شبيه بالproject المطلوب منكم عشان تعرفوا كيف تسوي simulation وكيف ترتبوا ال project report. اوكي. اوكي، خلينا نبلش بال op amps frequency response. في عنا ثلاث مواضيع. في عنا الجين باندويث، عنا السلو ريت، وفي عنا الماكسيمم سيجنال فريكونسي. اوكي. طبعا السلو ريت اختصاره الاس ار. اوكي. بالنسبة للجين باندويث، اوكي، بدنا نلاحظ انه للأوب امبس ما في عنا لو كراف فريكونسي. اوكي. فبيبلش الجين بكون عادي، الفولتج جين. بنصل لهاي فريكونسي معين بيبقى محدد للأوب امب بحيث انه ينزل عنا الجين عن قيمته الطبيعية. اوكي. احنا دائما في اي الكترونكس في عنا اشي اسمه 3 دي بي point. اوكي. فبس ننزل 3 دي بيز عن اللي هو 3 decibel points عن الماكسيموم نعتبره انه في الكراف. اوكي، يعني انه مش شغال في هذا الريجن. طبعا ال 3 دي بي point هي موازية لتقريبا 70% من القيمة الكاملة. اوكي. ففي عنا هنا ال AVD اللي هو ال Open Loop Gain. اوكي. طبعا ال Open Loop Gain يعني اذا كان عنا ال Op Amp ما في عنا feedback network فيه. اوكي. فدخلنا عليه input بعطينا الماكسيمم gain على ال output، هذا بنسميه ال Open Loop Gain. اوكي. هون عندنا ال B1 هو ال Unity Gain Bandwidth. اوكي. و F1 اللي هي ال Unity Gain Frequency. اوكي. فهذه الفريكونسي اللي بنوصل لها بصير عندنا Unity Gain، يعني ما في عندنا لا Gain ولا Attenuation، بيكون يساوي واحد ال AV. وعندنا هون عندي 3 dB point اللي هو FC ال cutoff frequency of the op amp. اوكي. فقلنا انه ال cutoff frequency بتصير عند 3 dB point. اوكي. فعندنا المعادلة F1 equals AVD اللي هو ال open loop gain times FC ال cutoff frequency. اوكي. هذا بعطينا ال unity gain frequency F1. نشوف مثال example 11. Determine the cutoff frequency of an op amp having specified values. B1 equals 1 megahertz, AVD equals 200 volts per millivolts. Okay. فبدنا نلاحظ هون ان الgain it's volts per millivolts. فاللي بدنا نلاحظه هون بالنسبة لل plot. okay, frequency versus gain. اليونتي bandwidth is 1 megahertz. فهذه طولها كلها هون 1 megahertz. بمعنى آخر F1 هون equals 1 megahertz. okay. فإحنا بدنا نلاقي ال cutoff frequency FC. نعرف إنه F1 equals FC times الgain. okay. فعندنا F1 equals B1 which equals to 1 megahertz. F1 equals FC times open loop gain. قلنا ال open loop gain لهذا الجهة عندنا FC equals F1 over AVD.
نعوض القيم إن 1 ميجا هرتز divided by 200 volts per millivolt. اوكي، هذه هون تقسيم 10 للسالب 3. طلعها لفوق بتصير ضرب 10 للثلاث. اوكي، فهون بيطلع عنا الكراف frequency is 5 هرتز. اوكي، هذا الأوب أمب بعد ال 5 هرتز بنعتبره مش شغال. الآن بالنسبة للسلو ريت ال SR. The slew rate is the maximum rate at which amplifier output can change in volts per microseconds. Okay. فالunits للسلو rate SR بتكون بالvolts per microseconds. فهي قدرة الأوب أمب إنه يغير الأوتبوت نسبة للunits اللي هي volts per microseconds. SR equals the change in output voltage divided by the change in time. Okay, فممكن إن delta V out divided by delta T. والunits هون إن volts per microseconds. Okay, فهون التايم change in time إنه يكون بالmicroseconds، واللي change in voltage على الoutput بده يكون in volts. Example 12. For an op amp having a slew rate of SR equals 2 volts per microseconds, what is the maximum closed loop voltage gain that can be used when the input signal varies by 0.5 volts in 10 microseconds? Okay. فهون السؤال بيقول what is the maximum، يعني شو أعلى voltage gain. Okay، هون ال closed loop voltage gain that can be used إذا الانبوت بتغير 0.5 volts ب10 microseconds. اوكي، بنعرف انه السلو ريت يعني الاوتبوت ما بيقدر يتعدى هذا القيمة، فالاوتبوت تتغير 2 volts per microseconds. اوكي فبنعرف انه الاوتبوت voltage V out equals الجين times VN. في هاي الحالة بنحكي عن closed loop gain. اوكي، فالchange in the output voltage has to equal to the closed loop gain times the change in the input voltage. Okay, per time. Okay. فبنعرف انه هذا الان هون هو السلو ريت، فهون عندنا 2 volts per microseconds. هذا الان التشينج اللي بيصير هون عندنا على الانبوت، فالانبوت بتغير 0.5 volts per 10 يعني divided by 10 microseconds. اوكي، هون بس عدلنا المعادلة لأن بندور قاعدين على الماكسيمم closed loop voltage gain to ACL، فنقلنا هذا للجهة الثانية. صار عندنا السلو ريت هون تقسيم التشينج على الانبوت. اوكي، change in input voltage divided by change in time. فهون عندنا 2 volts per microseconds divided by 0.5 volts divided by 10 microseconds equals 40. Okay, فهذا بيروح مع هذا بيروح مع هذا، بضل عندنا 2 divided by 0.5. Okay, which equals to 4 times، لأنه هاي بتطلع لفوق so times 10 equals 40. Okay، فهذا الماكسيمم closed loop gain بحيث انه هذا الأوب أمب يضل شغال طبيعيا. الآن إذا كان الجين أعلى من ال 40 الاوتبوت ما بيلحق يتغير مع التغير اللي بيصير على الانبوت. اوكي، الآن المفهوم الأخير بالنسبة للفريكونسي ريسبونس إن الماكسيمم signal frequency. Okay, for a sinusoidal signal V out equals K sine 2 pi ft، يعني هذا الاوتبوت تبع الأوب أمب. Signal maximum rate of change, okay, equals 2 pi fk times
أو هون عندنا volts sorry مش times volts per second okay لأنه هون ال output is a function of time t okay لأن maximum signal signal maximum rate of change بده يكون اشتقاق هذا okay فإذا اشتقينا طبعا هذا كله بده يكون مضروب هون برا بصير عندنا 2 pi f times k اوكي الآن اليونتس لأنه هون volts واشتقينا نسبة للتايم بصير عندنا هذا volts per second okay time هون is in seconds. The rate of change must also be less than the slew rate okay ف 2 pi fk لازم تكون أقل أو تساوي للسلو rate اوكي لأنه بنعرف إنه الأوتبوت ما بيقدر يتعدى السلو ريت بالتغير طبعا هون بس كتبنا الفريكونسي in radians أو angular frequency بدل ما هو هون in hertz frequency اوكي فهون إذا نقلنا ال 2 باي k الجهة الثانية f has to be less than or equal than the slew rate divided by 2 pi k okay لأن k هون هو الامبليتود للسيجنال هون اوكي هون على الاوتبوت ونقدر نكتبها في الانجلر فريكونسي بدون ال 2 باي بصير عندنا slew rate divided by k هون بالهرتز هون عندنا بالراديانس per second. Okay, example 13. For the signal and circuit below, determine the maximum frequency that may be used. Okay. The op amp slew rate is 0.5 volts per microsecond. Okay. الآن هون عندنا the inverting amplifier. Okay. فالgain بده يكون negative 240k divided by 10k. عندنا input هون sinusoidal function. الامبليتود 0.02 volts هون عندنا الانجلر فريكونسي للامبليتود اوكي فلو بدنا نكتبها هذه as a sine function راح يكون عندنا 0.02 sine 300 times 10 to the 3t اوكي اوكي فالآن بيهمنا طبعا الكي الامبليتود للاوتبوت مش للانبوت اوكي فهذه هون كانبوت لازم نطلع الفانكشن هون كاوتبوت فالاوتبوت راح يعتمد على الجين هون اوكي فهون طبعا ننظر قاعدين بشكل عام كقيمة مطلقة للجين لكن نعرف انه للانفرتنج امبليفاير بكون عندنا الفيز شيفت اللي هو القيمة السالبة اوكي فبنعرف انه الفيز شيفت هذه القيمة السالبة اذا كان هون عندنا ساين بده يطلع عندنا هون كوساين فالامبليتود بنقدر نخليه دائما قيمة موجبة اوكي فهون عندنا بس 90 degrees phase shift اوكي فهون ننظر قاعدين للامبليتود او للامبليتود بشكل عام فال ACL اوكي الجين equals 24k divided by 10k which equals to 24 k equals اوكي للامبليتود للساين فانكشن هون على الاوتبوت راح تكون 24 اللي هو الجين times الانبوت 0.02 volts بيطلع لنا 0.48 volts اوكي فالآن نقدر نحسب الانجلر frequency أو الفريكونسي f in hertz omega equals the slew rate على k which equals to 0.5 volts per microseconds divided by 0.48 volts okay اللي هو k بيطلع لنا 1.1 times 10 to the 6 radians per second okay فهذه الماكسيمم frequency اوكي نقدر نستخدم هاد frequency لازم تكون يا هذه او قيمة اقل نقدر برضو نحول هذه لل frequency in hertz f equals هذه القيمة divided by 2 pi
اوكي الآن بدي احكي شوي عن LT Spice. اوكي بس بدي اعطيكم instructions عن كيف تسووا له داونلود للي ما عمره استخدمه. بتقدروا تستخدموا تجربوا البرنامج لحد ما اعطيكم محاضرات عن استخدامه ولحد ما اعطيكم كل بروجكت. اوكي فبالجوجل سيرش انجن تقدروا تكتبوا LT Spice. اوكي راح يطلع لكم اول لينك هون اللي هو LT Spice Simulator Analog Devices. اوكي هو كان زمان lineartechnologies.com هم اللي سووا البرنامج LT Spice. بعدين Analog Devices اشتروا Linear Technology فصار بويب سايتهم analog.com. اوكي الآن نكبس على هذا اللينك نوصل للويب سايت هذا. فهون عندنا في الانالوج ديفايسز عندنا معلومات عن LT Spice. إذا نزلنا لتحت شوي بنشوف هون الداونلود LT Spice. اوكي فالويندوز بنقدر نكبس هذا اللينك. فور ماك نكبس هذا اللينك وننزله. اوكي طبعا هون في فيديو بتقدروا تحضروا فيديوز عن كيف تستخدموا LT Spice او شو استخدامات LT Spice. يستخدم لأشياء كثير بالنسبة للسيموليشن. اوكي احنا هون راح نستخدمه في نسوي دائرة معينة، نسوي ديزاين و verification من خلال السيموليشن.